شاب خالد هو ملك الراي، les Algériens قاع يعرفوه وقاع يحبوه. رفد العلم الجزائري في كل بلدان العالم، غنى بزاف في الجزائر وعلى الجزائر، وغنى مع بزاف فنانين معروفين. شكون فينا ما يعرفش ديدي وبختة. في 2009 احتفلت الجزائر بال deuxième festival panafricain، البلدان الافريقية كاع كانوا حاضرين بالالوان والثقافات المختلفة ديالهم. الشباب الجزائري كاع يستنى في الشاب خالد، وغير دخل les jeunes نساو الرجال داروا حاله. وكي بدا يغني اللي كانوا حاضرين بداو يعاودوا موراه. هذاك النهار خالد غنى les succès ديالو والعالم الجزائري فوق كتافو. الالوان والضوء تاع la scène كانوا شابين، لهذا خيرت ناخذ هذه الصورة بهذه الطريقة. كاوش محمد مصور محترف.